والعلم أفضل الأعمال، وأقرب العلماء إلى الله تعالى وأولاهم به أكثرهم له خشية وفيما عنده رغبة، والعلم دليل إلى الخيرات وقائد إليها. واللجأ إلى كتاب الله تعالى وسنة نبيه محمد صلى الله عليه وآله وسلم، واتباع سبيل المؤمنين وخير القرون من خير أمة أخرجت للناس نجاة، ففي ذلك المفزع والعصمة. فالسلف الصالح هم القدوة في تأويل ما تأولوه واستخراج ما استنبطوه، وإذا اختلفوا في الفروع والحوادث لم يخرج عن جماعتهم. وعلى ذلك أصول الأئمة الأربعة أبي حنيفة ومالك والشافعي وأحمد، وفروعهم رحمهم الله تعالى ورضي عنهم، وألحقنا بهم في لطف وعافية ورحمة ورضاه. بارك الله لي ولكم في الكتاب